عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد. أخباركم حبايبي؟ وحشتوني، معلش والله اعذروني، أنا شكل بوادر برد كده. فأنا كنت بعتذر إن ما كنتش هعمل فيديو النهاردة، بس في ناس عزاز عليا جدا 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 هعمل لهم الوصفة دي. الوصفة دي سهلة وبسيطة جدا ومكوناتها سهلة، بس فوائدها عظيمة برضو. الوصفة دي عشان بتنهي حساسية الصدر خالص وحساسية الأنف والسعال. مكونات الوصفة دي معانا ايه؟ دي زهرة البابونج، دي مش الشيح العادي، لا دي زهرة البابونج. ده قشر برتقال، ده متفرز عندي في الفريزر. والبرتقال دلوقتي سهل موجود، يعني موجود طول السنة. 4 حبات من القرنفل، معلقة زنجبيل، ممكن تكون فريش او تكون بودرة، معلقة نعناع برضو فريش او ناشف. هشوف وصفتنا بقى نعملها ازاي كده. هاخد معلقة من شيح البابونج كده، واضيف عليه قشر البرتقال و4 حبات القرنفل والنعناع والزنجبيل، اضيف عليهم المية السخنة. الوصفة دي جميلة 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 جدا لحساسية الصدر وحساسية الأنف والسعال. أنا بعد التصوير هشرب الكوباية دي عشان البرد. تمام، بقلبها كده وبغطيها كده لمدة 10 دقايق، بعد كده بصفيها طبعا وبشربها. الوصفة دي بتتاخد كام مرة في اليوم؟ بتتاخد بعد الفطار يعني، وقبل الغدا وبعد الغدا، حوالي 3 مرات في اليوم. ويا رب الوصفة دي تكون عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.